الأخت ليندا قالت لي خلصت وتجهيزات الحفلة صارت كلها هون. شوفي ليش كتير عتمة هون؟ كل عام وانت بخير. كلكم طالعين كتير حلوين بهالأواعي الجداد. ها العمة شكرا عطتنا الأواعي مشان نلبسهم اليوم. رشا تفضلي، هدول إلك يا بنتي. كل عام وانتي بألف خير.